الانسان الكاسول اللي ما عنده ما يدار كتولي فايق وناشط وكابابل انك تحرك جميع الشركات اللي عندك في الذات ديالك. بي 3 اللي عنده التفكير ديالو على قد الحال كنقول ليه خذ البي 3 وغتشوف لو روندمون ديال الوليد ديالك كيفاش غادي يكون. بي 12 جميع لي فونكسيون اللي في لو كور ديالنا اي دوموند لا بي 12. سي وما ادراك ما السي، قلنا الا بغيتي الكولاجين سي، الا بغيتي العمر ايطوال سي، الا بغيتي لا سيليت تولي جون سي، الا بغيتي تشوف مزيان سي. ولو او لا فيتامين او سي ان انتي اوكسيدون بار اكسيلونس كيعتمد عليه لو كور ديالنا باش يحمي راسو من واحد المجموعه ديال الامراض السرطانيه. كاين فيه كذلك لي مينيرو الاملاح المعدنيه غني بالكالسيوم، لو صوديوم، لو كلور، لو فوسفور اي لو بوتاسيوم. هادو لما غتعطيه الذات ديالك كتلقى بان واحد المجموعه ديال الناس كيعاني من واحد لا فاتيك انكرويابل غير الفيقه ديال الصباح الا ما قدرش عليها كيقول لكم دير عنده ان مونك ديال الصوديوم. سي نورمال، الا كان عندك مونك ديال الصوديوم امبوسيبل تفيق الصباح. الا كان عندك ان مونك دو كالسيوم امبوسيبل تصاوب لا فيتامين دي، ولا لا فيتامين دي تحول لك بعض لي موليكول ليبيديك لدي موليكول هرمونال. ولو كلور وما ادراك ما لو كلور اللي الجسم ديالنا كيحتاجو باش كيقضي على الفيروسات اللي كتكون عندنا في الذات ديالنا ويقضي على الميكروبات. شي اول منتج اول مصنع لاسيد كلوريدريك او الاتش سي ال وهو لو كور ديالنا. وعاد الانسان من بعد ولا كيلقى بانه لاسيد كلوريدريك اللي عندنا في الذات ديالنا كيقضي على جميع الميكروبات اللي كاينه في سميتو على وجه الارض. عاد ولينا كناخذوا لاسيد كلوريدريك وكنزيدوا في واحد المجموعه ديال الامور باش نقضيو عليها على الميكروبات. فوسفور بالنسبه لا فونكسيون ديال الدماغ ديالي، والبوتاسيوم بالنسبه لي زيشونج والعمل ديال القلب ديالي والدوره الدمويه. لي زوليغو اليمون لو مونغانيز الا كان ناقص والله لا داك النعاس اللي كان كل ما كان عندك لو مونغانيز اون كونتيتي نورمال كل ما غير كطيح راسك كتمشي ديك النعاس. لو مانيزيوم لا ميم شوز، الا كان عندك ان تونوس ماشي هو هذاك بمجرد ما كتاخذ لو مانيزيوم كتولي انسان عادي. لو كويفر لو كروم اي هادو كلهم سو سون دي زيليمون اللي كيعاونوا على الرفع ديال مستوى المناعه. شوف انت هذه من بعد غنعطيكم لو دوزاج. هذه لما كناخذ ان كونسونطري ديال هاد لي زيليمون هادو اللي من بعد غادي يلعبوا دور ديال انهم غادي يرفعوا ليا من الفوائد اللي تكلمت عليها قبل قليل. وكاين لو سيلينيوم، انتم كنتو في لا بانديمي ديال كوفيد كلشي كان كيهضر على الزنك والسيلينيوم. الزنك والسيلينيوم مزال الا بغيتي المناعه ترتفع عليك بواحد الشكل كبير وكبير جدا الزنك والسيلينيوم. ولكن الا بغيتي الانزيمات اللي كتهضم لك الماكله والانزيمات اللي كتمص لك الماكله والانزيمات اللي كتوزع لك الماكله على جميع المستويات ديال الذات ديالك خاصك لو سيلينيوم لو زنك اي لو جيرمانيوم. هادو الا كانوا كون على اليقين ان المشاكل الهضميه ما غتبقاش عندك. هادو المكونات الاولى ديال الهرمون. لي طانا غير تسمع طانا عقل على السفرجل. شنو هو الدور ديال السفرجل فاش كتبقى تمضغ؟ شنو كيطرا؟ كتحس بان الفم ديالك كيتجمع. هادو كيتسموا عندهم ان افي استرانجون. هذاك ليفي استرانجون هو هذاك اللي كيرجع لك الفم كينشف، وهذاك لو في ديال انه كينشف كيقول لك بانه لما غادي يوصل الدوره الدمويه ديالك غيبقى يديرها بحال فونتوز، غيبقى يجر هذوك لي ديشي يخرجهم دوك القنوات ديال الصرف الصحي. عندنا جوج الانواع ديال القنوات، كاين القنوات ديال الدم الاحمر وهي القنوات ديال التغذيه، وكاين القنوات ديال الدم الازرق وهي القنوات ديال الصرف الصحي. هذا كيمشي للقنوات ديال الصرف الصحي وكيوقع ندير لها ان بيورج وكيخوي منها من دوك النفايات وكتخرج يا اما مع المصرى الغليظ على شكل نفايات او لا مع البول مع الجهاز التناسلي على شكل بول، او لا كيخرج لنا من لابو ديالنا على شكل عرق، او لا كاين اللي كيكون سو فورم دو غاز كنخرجوا مع لي بومون ديالو. ثم ليطانا غير تسمع ان برودوي فيه ليطانا قلب عليه لان يفا فو ديشارجي من جميع دوك النفايات اللي كاينه عندك المستوى ديال الذات ديالك. كاين الاملاح المعدنيه، ولما كنقول الاملاح المعدنيه كنقول الهرمونات، لما كنقول الاملاح المعدنيه كنقول البروتينات، لما كنقول الاملاح المعدنيه كنقول لي زونزيم.
الا كانوا عندي لي زونزيم والهرمونات والبروتينات لا ستركتور ديالي كتولي مقاده، لا سميتو التفكير ديالي كيولي مقاد، نحرك يدي ونحرك رجلي ونشوف فيكم ونسمعكم ونفهمكم، كلهم خصهم دي زونزيم اي دي هرمون. وهادو لا بلوبار ديال لي زاسيد اميني اسونسيال موجود في الالوي. ثم هذه خاصيه الا لاحظتوا درت لها لون خاص، هو انه لو جيل ديال الالوي فيه هذه الماده هذه لا سيمانال. هذه الماده ديال لا سيمانال الدور ديالها هو انها كتوكسيجيني لو كور ديال الانسان، كتزود لو كور ديالنا بلو ماكسيموم دوكسيجين. ولما كنقول اوكسيجين كنقول طاقه، ولما كنقول طاقه فونكسيون ديال توت لي سيلول اللي كاين عندي في الذات ديالي وجميع الوزينات اللي كاين عندي. وكاينه لهاد لا سيمانال كتعطيني اون اوغمونطاسيون ديال لا سيركولاسيون جينيرال في لو كور ديالي، الدوره الدمويه كتولي قويه، الدم كيوصل ليا الدماغ ديالي، الا وصل الدماغ لا سيلول نيرفوز كتغدا، ولا تغدا كتجدد، ولا تجدد كتجدد لا ميالين. عمري ما غنتصاب بالالزهايمر، عمري ما غنتصاب بالباركنسون، عمري ما غنتصاب بلا سكليروزون بلاك. اوكي، هادو كلهم شكون اللي كيخلي الشيخوخه تقيسني بسرعه؟ وهو لي ديشي اللي كيبقاو ليا في الذات ديالي. وكل ما خويت الذات ديالي من لي ديشي كنهرب من الشيخوخه، وكنهرب من سميتو الباركنسون، وكنهرب من الامراض اللي كتسمى الامراض العصريه. اي او ميم طون جوغمونط لا سيركولاسيون، كتغدي ليا جميع المكونات ديال الذات ديالي، ولما كيتغدى ليا جميع المكونات ديال الذات ديالي اوتوماتيكمون كيما في لو ماكرو حنا لا يجوز كنحتاجو الاكسجين نشموه، وكنحتاجو الماكله، وكنحتاجو نرميو لي ديشي. هاد لي تروا فونكسيون كيما كاينين على شيل ماكرو كاينين حتى على شيل ميكرو. على شيل دو لا سيلول حتى هي الا بزوان ديال هاد لي تروا فونكسيون، الا بزوان دوكسيجين، الا بزوان دو لاليمونطاسيون، الا بزوان دو ليليميناسيون دو سي ديشي. دونك باش انه يوصلها الماكله خص الطريق تكون معبده، وباش لي ديشي النفايات يخرجوا خص الطريق تكون معبده. دونك لاليمونطاسيون توصل، لي ديشي يخرجوا، الاكسجين يكون. عمرك ما تمرض حتى يجي مالك الموت وتجي تقول ليه ما راني ما مرضت تنهار، تيقول لك داكشي لحقاش حافظتي على الصحه ديالك من الايام ديالك كامله. كتقول ليه ايوا، يقول لك راه صافي جا الوقت ديالك خصك تمشي. كتقول ليه مرحبا جيتي دير الروح ديالي اهلا وسهلا، ولكن ما ننساش بانني بصحتي غدا سابقى الاحبه محمدا وصحبه عليه الصلاه والسلام. الوغ هذه فيما يخص لا كومبوزيسيون، المكونات اللي كاينه في سميتو اللي كاينه في الالوي فيرا. الان شنو هو الفوائد اللي الا بقيت كنشرب المكونات ديال الالوي فيرا شنو غادي نستافد؟ غادي نستافد واحد المجموعه ديال المسائل، لا على المستوى ديال البشره ديالي، على المستوى ديال الحرق الا تصدت شي الحرق يا اما ديال العافيه او لا ديال الشمس، وكذلك حتى على المستوى ديال الشعر ديالي اشنو غادي نستافد. الوغ اول فائده كناخذها الا بقيت كناخذ الالوي فيرا هو انه الالوي فيرا عندها واحد لاكسيون تري افيكاس على لو فييسمون ديال لابو. علاش؟ قلنا لان غنيه بلا فيتامين سي، كتعطيني الكولاجين، كطوندا لا سيلول، كتولي جون، الشيخوخه كتعطل عليا. دوزيامون remède principal lors d'une brûlure. علاش؟ لان كل 48 ساعه كتجدد ليا الخليه، ما بين الخلايا اللي غتجددوا ليا الخلايا الجلده ديالي، ولما كتجدد الخلايا ديال الجلده داك الحرقه ديال الشمس او الحرقه ديال العافيه غتلقى راسها بان غادا غتمشي كتمشي حتى لا سيكاتريس كتمشي ديفينيتيفمون. لا سيكاتريزاسيون دو لابو علاش؟ لان لا مولتيبليكاسيون سيلولار كتبدا من جدد وكتبقى طالعه لكاع داكشي اللي موجود الفوق كيمشي بحاله، وداك الجلباب ديال الوسخ اللي كيكون فوق لما كتمشي للحمام كتمسحو كتولي لابو ديالك كلها توت نوف وكتمشي لا سيكاتريزاسيون. Elle participe à la cicatrisation des plaies, des coupures et les écorchures et les blessures. جميع الانواع ديال الجروح اللي كتكون على المستوى ديال الجلده ديالك كلها كيتم اصلاح ديالها والتجديد ديالها. ما بين الامور عاوتاني المفيده وهي لا بروتيكسيون كونتر لي مالادي دو لابو. وشنو هما لي مالادي دو لابو؟ وفي الوقيته اللي كيكون لو كور ديالي عامر بلي ديشي كيولي دي فوا كيقول لك الكلاوي انا عندي اون كاباسيتي باش نخرج 3 طون ديال لي ديشي في النهار، انت كتجيب لي 7 طون في النهار،
تيقول لك امبوسيبل. انا القنوات ديالي جينيتيكمون عندي راه ما يمكن لها تخرج الا 3 طون بار جور، انت جبتي لها 7 طون بار جور، شنو كيدير؟ اوتوماتيكمون كيفكر في الباب الاخر الا وهو الجلد، اولا الكلوه الثالثه ديالنا اللي هي الجلده. الوغ الكلوه الثالثه اللي هي الجلده من تما كيبغي الجسم ديالنا يخرج لي ديشي. الوغ بعض المرات كيخرجهم سو فورم ديال حلقه صغيره، بعض المرات كيخرجهم سو فورم دو بسوريازيس، بعض المرات كيخرجهم سو فورم ديال الاكزيما ولا جميع انواع ديال لي مالادي دو لا بو. هادوك سو سون دي زيكسبرسيون ديال ان الكلاوي ما قدروش يخرجوا كاع ديك لا كونتيتي دو ديشي اللي عندك في لو كور ديالك، وكيولي يحاول يخرجهم من لا بو. ليكسبرسيون قال لك سميتوها الاسباب متعدده والموت واحد، لان لي سيمبتوم كثار ولكن لو ريسبونسابل واحد. اذا شنو كيقول لك؟ تيقول لك في الوقيته اللي كتولي لابو لي غان ديالك خرجتي بداك لي طانا اللي كاينين في اللي كاينين في لالوي فيرا، لي طانا كيرميو لي ديشي تيخرجوا مع الكلاوي، تيخرجوا مع المصرى الغليظ، كيخرجوا مع لابو، كيخرجوا مع التنفس، كيولي لي ديشي اللي بقاو قلال قل من 3 طون دونك كيمشيو مع الكلاوي. ما كيمشيو مع الكلاوي لي ديشي ما كيبقاوش يخرجوا ليا مع لابو، ولا ما خرجوا لياش مع لابو بون باي باي ليكزيما، باي باي البسوريازيس، باي باي لا توتاليتي دي مالادي لي على لا بو. اوكي ثم toujours مع la peau les acnés c'est quoi? Ce sont des éléments d'oxydation اللي ما بقاوش منين يخرجوا ولا كيخرجوا لي على جهه لابو ديالي ويعطيني واحد التشوهات في سميتو في لا كولوراسيون ديال لابو. كتلقى هنا اون بلاج كحله، اون بلاج رماديه، اون بلاج في الوقيته اللي كتنقي لو كور ديالك. لي زونتي اوكسيدون اللي كاينين لي فيتامين اللي شفتو قبل قليل، هذوك لي زونتي اوكسيدون كيلعبوا بالدور ديال لوكسيداسيون ديال هذوك لي زيليمون، كيحيدوهم كتولي لابو ديالك كتشعل. دونك با دو بروبليم داكني او نيفو ديال لو كور ديالك. توجور في لابو لي بريلور اي لي شوفور كاين قلنا بان لي زيكزيما كنودعوها لان لي ديشي ما يبقاوش يخرجوا لي مع لابو. قلنا بانه كاينه اون بيريفيكاسيون ديال لابو دو سورت ان البسوريازيس ليرتيكال اي توت لي مرض اللي كتكون عندها علاقه مع لابو كتمشي بحالها. كاينه لما كتولي الطريق كلها نقيه الظفر ديالنا كيتغدى، والما كيتغدى الظفر كيولي غليظ، والما كيغلى الظفر كتولي الظفر نورمال.